عم انتم شنو جايين تتونسون لو جايين زيارة؟ حياهم الله الزوار، اهلا وسهلا. بعد قلبي. قواكم الله، عندكم معزب؟ لا والله ما عندنا دنيا بيت. اهلا وسهلا، يلا تفضلوا ويا للبيت، حياكم الله. السلام عليكم. عليكم السلام، حياكم الله، اهلا وسهلا، شرفتونا، كل الهلا بيكم، قواكم الله على التعب. الله يسلمك. يلا تقومون تسبحون على مود تصلون السبع عشاء لو بعدكم بس ترتاحون؟ خليك اريد نرجيلي. انا بخدمتك. الله يحفظك. حاضر. صار. اوه، سلام الله عليك يا ابو عبد الله، هذا يريد نارجيله، شو اسوي؟ خل اروح اطلب له من الجيران هلبة الشوف مصطفى عنده اي واحد، بس هو ما ادري يقبل ابو عبد الله ما يقبل على هالوضعيه، اول ما قعد الا نارجيله، شو اسوي؟ تفضل سعد، خدمتكم. بس يا يسبح، يلا تصلون لو ما تصلون انتم؟